السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم معنا في فيديو جديد على قناتنا قناة موكا تشانل. إن شاء الله بإذن الله تعالى في الفيديو بتاعنا النهاردة جايبين مع بعض سماعة ريلمي بادز اير 3. سماعة عملنا لها فيديو انبوكسنج، وإن شاء الله هسيب لحضراتكم اللينك بتاعه تحت في الديسكربشن اللي حابب يشوف المميزات بتاعة السماعة دي بإذن الله تعالى. وإن شاء الله من خلال الفيديو بتاع النهاردة هنقدر بإذن الله إن احنا نربط السماعة دي بتليفونين مع بعض في نفس الوقت، ونتحكم من خلال التليفونين او من خلال السماعه بخطوات سهله وبسيطه جدا. بس كالعاده في بدايه كل فيديو بطلب منكم دايما ان انتوا تدعمونا على قناتنا من خلال ان انتوا تعملوا لايك للفيديو، تعملوا سبسكرايب عندنا في القناه، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده. يلا بينا نبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الموضوع ببساطه شديده جدا، الورقه الصغيره دي اللي بتبقى جايه مع السماعات في العلبه بيكون فيها كل الخطوات. اول حاجه بيقول لي كونكت الاوديو تيوننج عشان نبدا ان احنا نعمل الاوديو تيوننج او نقدر نتحكم في الصوت عن طريق ابلكيشن هننزله مع بعض دلوقتي على التليفون. تاني حاجه بنعمل خاصيه اسمها ديوال ديفايس كونكشن علشان نقدر ان احنا نربط جهازين مختلفين بالسماعه. وعلى فكره انا جبت تليفون اندرويد وجبت تليفون اي او اس او ابل، يعني علشان خاطر نشوف هيرتبطوا الاثنين مع بعض ولا لازم الاثنين يبقوا اندرويد، عشان الناس اللي بتسال السؤال ده. فهنربط النهارده ان شاء الله تليفونين مختلفين عن بعض ببساطه شديده جدا. هنبدا ان احنا نروح على الجوجل بلاي، ومن خلال الجوجل بلاي هنبدا ان احنا نجيب برنامج اسمه ريلمي لينك، اسمه ريلمي لينك. او في طريقه اسهل بكتير، وهي ان احنا نروح نجيب السكان كيو ار كود، وده اي تليفون دلوقتي، اي سمارت فون دلوقتي بيبقى فيه الخاصيه دي. ولو الموبايل بتاعنا مش فيه الخاصيه دي نقدر ان احنا نعمل داونلود لبرنامج اسمه سكان ماي كود. بيبقى برنامج صغير قوي، كل الميزه بتاعته ان احنا بنروح نسكان الكود اللي موجود في الورقه بتاعه السماعه دي، وبيبدا ان هو يقول لي هو اوبن علشان يوديني مباشره على صفحه التحميل الخاصه بالبرنامج دوت. للاسف النسخه اللي موجوده اهو البرنامج اسمه ريلمي لينك، للاسف النسخه موجوده على جوجل بلاي بس مش موجوده على اي او اس. فاحنا هننزله على الاندرويد او على الموبايل الاندرويد، وبعد كده نبدا ان احنا نتحكم في الابل من خلال الابلكيشن نفسه. فاحنا هننزله على الاندرويد عادي جدا اهو، ده شكل البرنامج او اللوجو بتاعه. وكمان هنبدا ان احنا نعمل له داونلود وبعد كده نعمل له انستول. يعني البرنامج تقريبا مساحته 102 ميجا بكسل، فاحنا بنتكلم مثلا في حوالي دقيقتين او 3 دقائق بالكتير قوي داونلود. وبعد ما هيعمل داونلود هيبدا ان هو يعمل انستول، وبعد كده نبدا ان احنا نشوف الاعدادات بتاعه التليفون. هنسيبه يخلص 100% وبعد كده نكمل. زي ما احنا شايفين كده خلاص خلص 100%، وبدأ بعد كده ان هو يعمل انستولينج. هيعمل انستولينج وبعد كده بعد ما يخلص هيقول لي اوبن، فهنبدأ نفتح الابلكيشن. طبعا هيجي لي في الاول خالص يقول لي اجري، فهنضغط اجري على الشروط بتاعه البرنامج، وبعد كده اللوكيشن على حسب الدولة اللي انت فيها، وبعد كده بنقول له نيكست وخلاص. بعد كده بيقول لي ادد الديفايس او ابدأ بقى وصل السماعة بتاعتك. فالموضوع بسيط جدا مفيش فيه مشكلة خالص. بمجرد ما بنفتح السماعه، احنا عملناه في الفيديو اللي فاتت واوريدي كنا ربطناها بالتليفون يعني، لكن لو انت مش واخد بالك الموضوع بسيط برضو. هندوس هنا برضو اجري على اد الديفايس، هندوس اجري وبعد كده بنعمل ساين ان، بنضغط على ساين ان وبعد كده بيفتح الابلكيشن على طول، مفيش فيه اي مشكله خالص. بندوس الاو للنوتيفيكيشنز وبنقول جوت ات والاو. لغايه دلوقتي كده خلي بالكم السماعه لسه ما ربطتش. ليه؟ عرفت منين؟ لو بصيتوا كده هتلاقوا تحت السماعه مكتوب كلمه نوت يوزد او نو يوزد، لسه ما استخدمناهاش لغايه اللحظه دي. طب عايزين نعمل ايه؟ عايزين نروح نتاكد ان السماعه ربطت تمام التمام على التليفون. فهنروح على البلوتوث، نفتح كده مع بعض البلوتوث، وهنلاقي فعلا ان البلوتوث هنا انا لسه عايز اربط السماعه. طب هنربطها ازاي؟ الموضوع بسيط جدا. هنبدا ان احنا نقفل السماعه ونرجع نفتحها تاني. زي ما انتم شايفين على طول ربطت، لان السماعه بتاعت الشركه فبتربط اوتوماتيك على طول. هندوس كونكت وخلاص. احنا دلوقتي كاننا لسه بنبدا من يعني التوصيل من البدايه خالص. الموضوع بسيط خالص. بنقفل السماعه وبنفتحها تاني، تلاقي ظهرت على الموبايل دايركت على طول. بنقول له دن وخلاص. احنا كده ربطنا السماعه اهو، كله تمام. نبدا بقى نروح على الابلكيشن تاني، نرجع تاني على الابلكيشن بتاع اللي هو ريلمي لينك. نفتح كده من الابلكيشن تاني مع بعض، وبصوا معايا ايه اللي هيحصل. هتلاقوا الحاله بتاعت السماعه اتغيرت اهي، بقت الليفت والرايت والكيس، يعني بقت بيديني بقى كل سماعه نسبه الشحن بتاعتها كام. وبكده خلاص احنا جاهزين نبدا نعمل اديت جوه الابلكيشن ده، او جوه الجزئيه دي هنقدر نعمل كل حاجه حرفيا. كل مميزات السماعه بقى هتبقى ظاهره من على الابلكيشن ده. فانا ارشح ان احنا نتحكم منه مش من البلوتوث، هنتحكم من الابلكيشن ده. حلو قوي. هنلاقي في النص السماعه طبعا على وضع نورمال، في ترانسبيرنسي اللي هو الوضع المحيط، وفي نويز كانسليشن. دول الاوضاع بتاع السماعه. طبعا النويز كانسليشن هو افضلهم، علشان ده بيفصل خالص الصوت، ما بتبقاش سامع اي حاجه حواليك.
وبعد كده بنلاقي تحت الاعدادات بتاعه الصوت نفسها. واهم اعداد عايزين نركز عليه النهارده اللي هو الدول ديفايس كونكشن، ده اللي هو معناه ان انا عاوز اوصل السماعه دي بموبايلين في نفس الوقت. طب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنتاكد بس ان احنا مفعلين الاختيار ده. في الاول مش بيبقى متفعل، وبعد كده احنا بنفعله، بنتاكد بس ان هو شغال، مش اكتر من كده يعني. كده احنا خلاص خلصنا التليفون الاولاني. هنروح على التليفون الثاني، وهو مثلا وليكن اي تليفون. انا اخترت اي او اس او ايفون عشان الناس تقول ايه اصل السماعه دي مش هتربط غير على اندرويد. لا، هتربط على ايفون عادي جدا. برضه هنروح على ايفون، بس طبعا هنا بقى مش هيظهر لنا زي الاندرويد، فهنضطر ان احنا نقفل السماعه الاول، وبعد كده نضغط 3 ضغطات 3 ثواني. بصوا كده انا ايه اللي حصل. بمجرد ما قفلته وفتحت هي رابطه على الموبايل اللي على الشمال تمام. 3 ثواني بضغط على الزرار اللي على اليمين بيظهر ضوء ابيض كده، معناه ان هو جاهز ان هو يبدا يعمل بيرنج مع الجهاز التاني. هنروح على بلوتوث وهننزل تحت نسرش في البلوتوث في الايفون. هنلاقي هيظهر لنا دلوقتي اللي هو الريلمي اير بادز 3 هتظهر دلوقتي. هو اللي ظاهر دلوقتي تحت ده اسم تليفون، يعني ان هو يعمل كونتاكت مع التليفون نفسه. لا، احنا عاوزين يعمل كونتاكت مع السماعه. بنتاكد بس ان هي بتطلع اضاءه بيضه. بنضغط 3 ثواني على الزرار اللي على اليمين وظهرت اهي ريلمي بادز اير 3. كده احنا وصلنا خلاص السماعه على التليفون التاني. في اللحظه اللي احنا بنتكلم فيها مع بعض دي السماعه دلوقتي ربطت في التليفونين مع بعض، ربطت مع الايفون وربطت مع الاندرويد في نفس اللحظه. التليفونين كده خلاص ربطوا تمام التمام. تعالوا بقى نشغل دلوقتي برنامج ميوزك مثلا او اي حاجه، ونبدا ان انا اوريكم ازاي هنتحكم في الاثنين. الاثنين هيشتغلوا مع بعض واحنا مركبين السماعه. بصوا معايا هنعمل ايه دلوقتي. انا ركبت السماعات دلوقتي في وداني تمام، وبعد كده دلوقتي انا مشغل ادي مشغل 2 ابلكيشن على الموبايلين. بصوا كده انا هعمل ايه دلوقتي. انا كده مشغل على الموبايل اللي على اليمين السماعات في وداني. دلوقتي الاغنيه اللي شغاله دي شغاله على الموبايل اللي على اليمين. بصوا ايه اللي هيحصل دلوقتي. بمجرد ما هشغل التليفون الثاني بصوا ايه اللي هيحصل. شغلت هنا راحت واقفه هناك، والسماعه اتنقلت دايركت على الموبايل اللي على الشمال، ودلوقتي شغاله على الموبايل اللي على الشمال. طب عايز اشغل هناك تاني. بصوا ايه اللي هيحصل. بمجرد ما هشغل هنا هيوقف الناحيه الثانيه، وده كده معناه ان السماعه ما شاء الله بتتنقل ما بين موبايل التاني بضغطه الزرار. يعني انا ماسك التليفون ده عايز اشغل هنا اهو، هشغل على الشمال، اللي على اليمين فصل اوتوماتيك، وبكده السماعه بقت رابطه، وانا كده على الموبايل الريلمي اللي على الشمال. ونفس الكلام لو انا قلبت من على الايفون هيقفل اوتوماتيك على الريلمي. بجد حاجه حلوه قوي واختيار ممتاز جدا، عشان لو انا عندي مكالمه على موبايل من الاثنين بسهوله جدا اقدر ان انا اخد المكالمه ديت وارجع اتنقل للتليفون الثاني. خاصيه جميله وميزه جميله جدا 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 في السماعه دي. انصحكم طبعا ان انتوا تجيبوها وتجربوها، وحاجه مميزه جدا. وبس كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. نتمنى من ربنا سبحانه وتعالى ان احنا دايما بنحاول نقدم لكم حاجه تكون مفيده عندنا في القناه، واي منتج بنشتريه او بنجيبه بنحاول نجربه بكل التجارب، بحيث ان اللي حابب يجيبه بعد كده يكون خد فكره عن المميزات والعيوب بتاعه الجهاز دوت، وبعد كده القرار يرجع ليه. وكالعاده في نهايه كل فيديو بطلب منكم دايما ان انتوا تدعمونا على قناتنا من خلال ان انتوا تعملوا لايك للفيديو، وتعملوا سبسكرايب عندنا في القناه، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وما تنسوش تشوفوا سلسله الفيديوهات بتاعه الريلمي جي تي 6 الموبايل الروعه اللي قلنا عليه في بدايه الفيديو، وكمان الانبوكسنج بتاع الفيديو بتاع السماعه ديت هسيبه لحضراتكم تحت في الديسكربشن كل لينكات الفيديوهات ان شاء الله. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.